هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم وياكم سوا جيم من قناة جيمر سام محمد. رجعنا لكم فيديو جديد من فقرة التحديات. بس هم مرة التحدي بيني وبين علي التميمي. هذا التحدي يعني مو لونسة ولا مثلا غرض نتيجة او هيك شي. راد يجرب frame، فقال اصور وياك الفيديو وانشر قناتك. فاني هم يعني لازم انشره ما دام هو نشره، يعني احنا اتفقنا اثنيناتنا ننشر الفيديو. طبعا ما اقدر احط اغنية هسه، لازم يعني احكي فد 7 دقايق او 6، وما اعرف يعني بصراحة ما اعرف يا موضوع افتح يا ايش يعني يا سالفة اسولف. شو رايكم شباب؟ شو احط بالفيديو؟ يعني مدى اقدر احكي طول الفيديو، ما اعرف شو احط، ما اعرف شو احكي، يعني ات هواي يعني، وصوتي يعني مثلا لو مرة ناصي لو مرة عالي وما ادري شنو، يعني ما يفيد. وهسه هذا هم مرة فيديو راح اظل احكي. ايه. وبالنسبة لل frame اتوقع يصير بس لجماعة ال root. ايه. يشبه مال الايفون، شوفوا والله خوش frame كلش. وبالنسبة لل شرد اقول لكم والله نسيت. اي من غيرت القناة، اسم القناة عفوا، قلت المشاهدات حقكم شباب، لان قاموا هواي ما يعرفوني، والله ما توقعت هيك يعني راح تقل المشاهدات، لان غيرت اسم القناة، يعني شلون تغيير جذري نقول، يعني جيمر سام محمد كلش بعيد عن MC 5 Gamers Iraq. MC 5 Gamers Iraq كان اسمها يعني مو حلو، ابد ما عجبني، وما اقدر انشر بيها غير بس MC 5. وصح انا اقول لكم انه المشاهدات على MC 5 full، مو مثل بقية الالعاب، بس حلو واحد ينشر منوع. وهسه 695 مشترك او 690 هيجي يعني. اتمنى توصلوا ليا 700 مشترك. شكرا كل واحد ساعدني، حتى ان شاء الله استمر، لان كلش دا اتعباني والله العظيم. يعني من انا يعني اصور فيديو واروح ادرس، بس اكمل بسرعة منتجه وانشره وهم ارجع ادرس، يعني هو كلش وايد ادرس ترى، شغلة يعني دا تتعب. لذلك على الاقل ما اريد منكم غير فد شي واحد، like وتعليق مرتب، مو واحد يقول لي وفي القناة الاخ يقول لي ما ادري شنو، يعني ما رايد منكم غير بس تدعمون القناة، لان يعني ترى شغلة كلش دا تتعبني، الله شاهد والله العظيم. على مودكم دا انشر فيديوهات، ما اريد اتركها، لان ليش ما اريد اتركها؟ صار لي شهرين من سويتها صح، او 3 اشهر يعني، سويتها وصلت 39 مشترك، عفت القناة، رجعت لها من صارت 200 مشترك، ونشرت يعني وراها مثل 200 بشهرين، زادت قليل مو صح، بعلاك شوية قوي قليل، والله كلش قليل، يعني 400 مشترك بشهرين. بالنسبة للفيديوهات ترى كل شوي انزل فيديوهات تاني وفكر جديدة وهاي، يعني بعد شو اسوي؟ ماكو شي يعني اكثر من، ما اقدر اقدم لكم اكثر من هالشي، او يعني شلون نقول، هنا طبعا بالغلط بدلت، ما اقدر اقدم لكم اكثر من هالشي بعد فيديوهات جديدة، وكل شوي دا انزل. صح كنت انزل بالعطلة فيديوهين باليوم، مرات 3 تصير، بس هسه ما اقدر انزل كل زين اذا انزل كل يوم فيديو. لذلك يعني اذا انا هسه دا انزل كل يوم فيديو، ف يعني ما اريد منكم يعني مثل ما نقول، شلون قدروا تعبي ب like او subscribe، ما مشتركين اشتركوا، ما خسرانين شي. بعد شرد اقول، طبعا مشكور يعني علي تيمي، هاي صار يمكن فوق 5 مرات او 4 مرات، هي اتوقع 4 يشير قناتي. فيعني بعد ال boss قوية والله، ال boss قوية، بس انا دايما ما اعرف العب ال boss، ما اعرف ليش. مشكور منه دائما هو ينشر قناتي، والله ما قصر وياي ابد، ولا في يوم قصر وياي. يعني اول مرة اشوف واحد عنده قناة ومثل ما نقول يعني ما متكبر، حشا طبعا من هالشي، ابد ما متكبر والله. المهم هسه بقى دقيقتين، والله ما اعرف شو احكي. يلا يصير هيج الله ساكت ويصير ملل، هي هاي المشكلة. اي شباب، اكو هواي قالوا البرامسون صارت مو قوية، يعني هواي سمع قالوا برامسون مو قوية. اشو بالنسبة الي اشو عادية، يعني زين، نفس الشي اول ما هاي، يعني اول ما قبل التحديث عفوا، كنت انا العبها اول ما فتحتها، نقول قبل التحديث لحد الان احسها نفس القوة. يعني اشو همينة بسرعة دا اقتل بيها. يعني باع وين ختل؟ لا لا لا، وينه؟ هياته. لا لا لا، قتلني قتلني. اي بالنسبة للبوسك والله ما اعرف العب بيها، ودائما كنت اريد انزل فيديو gameplay على البوسك، اصور والعب بالبوسك، بس اتدمر، يعني والله اموت 5 قاتل 2 وهيجي، فما اقدر يعني العب مثلا اطلع -3 وانشرها، ما اقدر. بهالحالة يعني راح تصير مشاهدات قليلة، او مثلا بالفيديو الجاي يقوموا ما يشاهدون، يقولوا هذا ما لعب زين او هيجي. لذلك اني باليوم اصور 3 فيديوهات 4، واحد من الفيديوهات يصير مرتب او حلو او المونتاج مالته زين، يعني يلا انشره. مرات مثلا الصوت يصير بي خشخشة او شي اعيده، يعني مثلا ياخذ من وقتي الفيديو ساعة، ساعة ونص، يعني اصور وامنتجه وكل شي اسوي. النشر بس ما يأثر عليه لان انا انشره وهاي. بس شنو شباب، بالنسبة يعني النشر انا دا انشر همين قليل لان النت يصير بطيء، فما اقدر، يعني عندي هواي شغل بالنت ما اقدر اعوفه، يعني على مود النشر، يعني من انشر ما يشتغل النت عبالك. اي لذلك يعني مرات انشر قليل. المهم شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبك الفيديو لا تنسى ال like وال subscribe. مع السلامة.